هذا حسوني وتوته، تتذكروهم لو لا؟ اليوم جايين رافعين العلم العراقي. هلا عمو، شلونك؟ زين الحمد لله. شلونكم؟ شنو رافعين العلم العراقي اليوم، خيركم؟ نشكر حيدر الحمداني وهذا علم لك. الله يحفظكم ان شاء الله. هلا وهلا وهلا. تذكروهم ذولا منو لو لا؟ اذا ناسيهم راح اذكركم، خليكم ويانا. فجوني، شلونك عمو؟ زين الحمد لله. شنو هسه عمو، وين قاعدين؟ بالتجاوز. وفلشوكم؟ اي. وشلون قاعدين هسه من فلشوا بيتكم؟ يعني شبه في الشارع. شبه بالشارع؟ حياكم الله اخوان، عرفتوهم؟ حسوني وتوته من كربلاء، اولاد الشهيد خزعل اللي فلشوا بيتهم التجاوز وظلوا بالشارع قاعدين. ناشدنا لهم والمرجعيه رئاسة اركان الجيش ما قصروا. بعدكم تقعدون بالشارع؟ لا. ليش؟ لان العتبة راح يلقونا. مستحقات ابوك؟ مشى. مشيت؟ ذاك اليوم ليش ضايج هيج صافي والدنيا طالعه من عينك؟ فلشوا بيتنا. فلشوا؟ راح يبنونه مرة ثانية؟ بعد ماكو شارع؟ تستاهلون، وهذا أقل شيء واحد يقدمه لكم. خلينا نشوف توتة شلونك يا علم؟ شو أخبارك؟ شنو تردين بعد؟ بعد تقعدون بالشارع؟ ليش؟ هاي العتبة الحسينية راح يبنونا. يا بعد قلبي انتي والعتبة الحسينية، تستاهلون كل الخير. اضحك. هي هالابتسامة اللي هدفنا وغايتنا حقيقة. خلي اتصل لكم ايضا برئيس اركان الجيش، نقول له يابا قضيتهم انتهت ان شاء الله، واريد يتابعها اكثر واكثر. ليش طيتون العلم؟ السلام عليكم سيادة الفريق. عليكم ورحمة الله وبركاته. الله يحفظك ويوفقك ويكثر من أمثالك. الله يخليك سيد حيدر، عيوني. عائلة الشهيد يمي والأطفال راح تشوف ابتسامتهم، راح تريحك نفسيا. يعني والله سلامي وتحياتي لهم. يسمعوك هم. وأنا حاضر لأي مساعدة. الله يخليك ويديمك إن شاء الله. هم بس معاملتهم وزارة الدفاع أو حتى خارج وزارة الدفاع أنا مستعد لمساعدة. الله يحفظك. المرجعية أيضا أنا راح أتبناها أنا راح أتبنى إكمال معاملتهم إن شاء الله بدائرة التقاعد. والنعم منك. ونحاول حتى إذا نغير نشوف بالإمكان تغيير الصفة حتى نساعدهم يعني وضعهم المعيشي. أي والله يحتاج لهم دفعة. أنا حاضر. الله يحفظك، وراح تشوف ابتسامتهم سيادة الفريق، يشهد الله نفسيا راح ترتاح. الله يحفظك. الله يحفظك. الله يحفظك يا قائد الجيش، يا قائد الإنسانية، ممنون منك أنا، متفضل سيادة الفريق. ممنون، ألف شكر، ألف شكر، ألف شكر. عيني. بعد ها؟ مشكورين. بخدمتكم احنا، وشكرنا إلى المرجعية الدينية العليا متمثلة بسماحة الشيخ عبد المهدي الكربلائي، دز عليهم مثل ما جاي تشوفون. انطوهم ثلاث خيارات، نقعدكم بمجمع تابع للعتبة الحسينية، إذا استلمتوا قطعة نبني لكم القطعة في كربلاء، أو تردون هذا بيتكم نعمر لكم إياه، شنو اللي تردونه بخدمتكم. وراتب شهري 500,000 دينار يستمر لحين استلام رواتبهم، راتب أبوهم التقاعدي. فما نقول لكم غير شكرا جزيلا لكم، وشوفت عينكم الجماعة هنا ابتسامة عريضة. شنو العلم، الأعلام شو أخذتوهن؟ ها؟ غير اعطيتني إياه؟ جيبيه. ها؟ أستاهله لو لا؟ أستاهله. يلا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله يحفظكم إن شاء الله.